حتقضوا نهار كامل معي، اكيد باقي بالبيت، بس شوفوا شو بعمل انا وبالبيت. وهي لبست ثياب رياضة، رح اعمل cardio اليوم. بالعادة بعمل البيلاتس machine، بس اليوم عندي cardio. ليك قد طلعت صغيرة هال machine، ما بيأثر. اول مرة بشغلها، الله يستر. ليكوا شو صغيرة، باطل. بس ما ضروري هالقد يعني الجعير اللي عم تصرخ مش بشي. جبت شمشون، ما بعرف شو بتسموه، شمشوم، عشان احضر. هي يعني خلصت نص ساعة حضرت YouTube video وهيدي حالتي. كثير بحب بس اعرق. Anyway، رح احاول اتحمم على السريع، ما رح احمم شعري لانه هلا صار ترمى ابنتي، هي قصدي ابنتنا حجتنا انها تاكل. طب ما زال ابنتنا حجتنا، تعالوا كلكم طعموها معي. مش بس تحممت، كمان لحقت اكل لقمة، وهلا عم طعمي ابنتي حجتي. هلا زوجي عم يتمرن على البيلاتس machine لأول مرة بحياته. عم بسمعها عم تعمل دج دج، رح يكسرها. تخيلوا أول ما قلت له إني طلبتها لل machine، كيف ما بتساع؟ ايش تقصدي في كلامك ده؟ هلا عم يستعملها. والله بدي دفعه نص حق، شو نص حق، بدي دفعه حق كلها ضربة ثلاثة على القلق النفسي اللي حطني فيه. Okay guys، اجينا على المطبخ واخيرا اطلق سراحي. So هلا رح اطبخ. عبالي اعمل grilled salmon بالفرن مع رز ابيض وقريدس مع كزبره وثوم وحامض، بس ما في حدا عم بيساعدني هلا، ما في حدا عم بيساعدني هلا. فكرة حالي طالبة 4 كيلو، طلعت طالبة 4 حبات. هنا حطيت القريدسات، هلا بطفيهم بالحامض. بعرف كترت كزبرة، ارتاحوا. هول الرزات، هول السلمون تحت. قطشت طبختي 6000 مرة لأنه ابنتي حقتي ما عم تنام. يا ويلي، ما كنت عارفة لما بصير on انه الطبخة ما فيني اعملها ضربة وحدة، تتقطش. بس anyway خلصت. بحب اني اعمل الطبخة سريعة. خلينا نبلش بالقريديس ونعمل taste test معكم. خلينا نجرب السلمون. Success. طعمات ابنتي حقتي مرة تانية، وهلا عم بعمل ضفيرة بهال machine بما اني ما عم بقدر احجز حدا يجي يعمل لي ضفيرة. عم وشوش لأنها نايمة. اسكتي. رجعت طعمت ابنتي حقتي، ليكو شكلي، oh my God. وهلا قاعدة عم بحضر TV، بحضر جيمس تشارلز. كتير زنخ كان زمان، هلا صاير اهضم. قضيت عليهم هول الحلو، فيهم 20 كالوري الحبة، اكلت لي شي 4. وكمان عم بشرب coconut، بشرب يمكن شي 3 4 بالنهار. وهلا اختي دقت لي وقالت لي انها جاية لعندي، so ناطرتها. ليكو مين اجا، قاعدين قعدة عربية. Hi، good morning. وعم نشرب tea. طلبنا Chipotle، كتير طيب. على فكرة من وقت ما حكيتكم آخر مرة لهلا شي 4 ساعات، 3 ساعات، 4 ساعات، وأنا بنتي عم تاكل. في شي اسمه cluster feeding عم بصير هلكت. فهلا زمطت لآكل لقمة وراجعة رايحة على التخت وبس. عم فكر نحضر movie صراحة، بس كرمال النفسية تتغير نتفة، لأنه literally ما عم بعمل شي. خلص النهار عم بنهي ب coconut هي و that's it. يعني شو بخبركن، cluster feeding هلكني. هلا قدرت فوت على التواليت. Oh my God، بدي اتحمم كمان. Oh my God، يعني بدي نكسة وببكي.